عايز اقول لكم كلكم اوعوا تفتكروا ان الازمه دي هتفضل كده. شوفوا افتكروا كويس قوي من 10 سنين، مش كده؟ 10 سنين كان كله بيقول لك امتى الارهاب يخلص؟ امتى ايه؟ الارهاب يخلص. الارهاب خلص ولا ما خلص؟ خلص. بمين؟ بينا يا فندم. بيكم انتوا. وبرضه الازمه اللي احنا فيها دي هتخلص بمين؟ بينا يا فندم. امال ايه؟ بيكم. وزي ما انا قلت كده بفضل الله سبحانه وتعالى ان هيجي يوم وهيبقى الموضوع ده تاريخ. انا بقول لكم الازمه دي قريبا بفضل الله سبحانه وتعالى هتبقى تاريخ برضه. حتى الدولار الناس كلها بيقول لك ده بفضل الله سبحانه وتعالى وجهودكم هيبقى ايه؟ هيبقى ايه؟ هيبقى ايه؟ تاريخ. هيبقى ايه؟